السلام عليكم ومرحبا بكم. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وبالف خير وبصحه جيده. عواشر مبروكه بالصحة والسلامة ان شاء الله. وباش ما تمنيتم، كيف ما كتعرفوا دائما بان رمضان ان شاء الله على الابواب. بيم كدير تخفيضات خطيرة هي ولا كارفور ولا مرجان، ولكن بيم اكثر واكثر، بان هاد المرة جابت شي ماعن اللي زوينين كيف ما كتشوفوا معايا. جابوا الكاسرونات، جابوا les moules. بالنسبة للمولات والكاسرونات ما قدرناش اصلا ناخذوهم. انا بعدا خديت هاد les tapis ديال بيت نعاس اللي فيهم ثلاثة، خديتهم وحده فيها 60 على 120، جوجات اللي فيهم 60 على 120، وحده فيها 80 على متر ونص. كيف ما كتشوفوا بانني حليتهم معاكم مازال جدادين، وهكا قلت غادا نجربهم. ولكن الصراحة هادو كيجيو في البيوت الناس اللي كيكونوا المساحة ديالهم ضيقه. انا الصراحة جاولي صغارين، ما قدونيش في هذيك البلاصة اللي عندي انا خاوية. كيف ما كتشوفوا الارض عندي انايا باقي اتساع، ما قدتنيش فيهم هذيك les tapis بجوج، بثلاثة عفوا، ما قدونيش. وحاولت انني غنفرشهم وغنوريكم كيفاش جاو. شتي جاتني صغيرة بزاف. المهم هادو هما les tapis بالنسبة للناس اللي عندهم تقريبا 3 على 3 في البيت، او 23 على 3 على 3. المهم بحال هكا تكون المساحة ديالو 9 mètres carrés. هادو هما اللي يقدروا يجيوهم هاد الطابيات. اما بالنسبة اللي عندها البيت كبير راه ما غاديش يجيوهم، لان غادي يجيوهم صغارين او كيبانوا صغارين بزاف. كيف ما كيبانوا عندي انا كيبانوا صغارين. كتحطي يدك، كتحطي عفوا رجليك كتحطها في الارض، ما كافينش. كيف ما بان لكم في الفيديو راه موضح كله، وكيبان انهم صغارين بزاف، ولكن ال qualité ديالهم راه زوينة. ومن طبيعة الحال بالنسبة للصابون دغيا كيتصبنوا، زعما ساهلين صراحة. هذه هي الحاجة الزوينة اللي فيهم، انهم دغيا كيتصبنوا، كتجمعيهم صغارين دغيا كتقدري انك تصبنيهم غير في الدار، ما تعذبي، ما تفرشيش تحت الناموسيه باش ما تبقايش تهزي وتحطي. وندوزو للمشتريات الاخرين. هذه بالنسبة للجميله، كيف ما كتشوفوا الجميلة خديتها هذه ب 69 درهم البنات، خديتها ب 69 درهم. وخديت معايا هذاك المغرف خديتها ب 13 درهم، 13 درهم، ما عرفتش شنو هي 13 درهم. خديتها من بيم. وخديت هاد المقله تقريبا وقيله 35 على ما اظن فاصلة شي 90، قلت تقريبا 36 درهم باش خديت هاد المقله. والثمن ديال الجميلة 69 درهم. الاثمنه مقارنة مع اللي في الزنقة صراحة رخاصين بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو في ريوسكم، وعواشر مبروك.